يلا هلهولة، يلا هلهولة، يلا لا إله إلا الله. وين الصدقة؟ في حلة الرضا أفضل الصلاة والسلام على محمد. بهالهولة اقبلي يا أمينة في ليلة فرحت بها كل الحاضرين ورجليها مع شعرها ماي الورد والزعفراني. ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد هلهولة. يلا سمعونا البنات الحلوين، يلا أمينة في أمانيها مليحة في معانيها جلت والجمال سألت الله يبقيها. عشان البنات أمينة في أمانيها مليحة في معانيها تجلت الله. يلا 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 في أمانيها مليحة في معانيها تجلت. يلا صبينا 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 يلا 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 اسمع. محمد هلهولة. العذارة العذارة العذارة. يلا يلا العذارة يعني يلا تستاهل العروس يعني بس احنا يا اختي يا امينه والله يتمم لك كل الليالي ويبلغني العروس. يلا ضحكي ضحكي الهلا العروس العروس والله يتمم فرحهم وكل العذارة كلهم لا فرق الله شملهم، لا فرق الله شملهم. اللي تبي تعرس اللي تبي تعرس العذارة يوقفون صوب العروس. يلا البسوا العذارة. العذارة لبسنا. العذارة ما يسوون كذي. العذارة يوقفون على عروس جلالك. على كرسي الجلالة بينها شيماء وشيلات جلالة شبت جلالة معاهم مريم وأبرار وشدم كل الحبايب كلهم كل العذارى كلهم هلهول العذارى عن الهلهول يم أمينة يم العروس هني هلونا لأم العروس. كلها من تصميم وردة فنان، بدعوا تصميم وايد حلو وجميل. راح احط لكم حساباتهم وكل شيء اللي حاب يسوي كوشات جميلة، وايد شغلهم حلو، سووا شغل وايد جميل. شوفوا شغل الجلوة البحرينية وايد حلو شغلهم، ما قصروا، سووا لنا شغل جميل وراقي وايد. اللي عرسها جريب صج صج راح تستانس اذا سووا كوشتها وردة فن. وترى عندهم فرع بالسعودية، وهذا ارقام التواصل، في عندهم بالبحرين وبالسعودية. شغلهم جميل جدا. كلمات سمر الشاعر البحريني، لا مو كلمات سمر، من حالات شفت نفسي اي نفسي مثلي بالجمال. هاي عن غرور. هذه الاغنية بقول لكم سالفتها. الاغنية قاعدة جام شيء قاعدة تعدل كذي في المنظره، كانت هي تقول انا حلوة ولا لا، فانا قلت لها هذه الاغنية، وقلت لها ان اوصف انه شيء لا، هي قاعدة تقول هاي الكلام وشكرا. فبس قلت لها حياتي شفت نفسي ان هي يحق لها تشوف نفسها. وايد حلوة حق سمر. اغنية طلقه، لا كلش ما كانت علي ولا ادري. شوفي طلقه بعد هي كانت شيلاء عطتني الهام ان هذه هذه نظره ولا رصاصة. صوبتني كانت الطايفه، قلت لها هذه نظره ولا رصاصة، صوبتني ربع ساعة. فبس وصارت الاغنية وغنتها ام فاهد، والاغنية عن شيلاء. اغنية من زينهم عاد بعد كتبناها على شيلاء. في ناس كانوا في ناس. كان يا ما كان. كان يا مكان انا في كانوا ناس محترمين. طبعا قالت السالفه، قلت لها من زينهم عاد تحركوا فيه. طبعا محمد الشحي وضربت جابت 24 مليون. ما شاء الله. شيء. اما اغنية اول مرة هي شوف الكويت بعد. كانت شيلاء زعلانه واحنا باشا متواعدين نروح مطعم هندي وناكل على حسابها. سهرت انا فزعلت ونامت، يعني ما في برياني، فكتبت اول مره تزعلني وتنام. ما جديدها ابوي الحين كتبت وعطيت ان شاء الله راح يكون في يوم احلام ان شاء الله. اغنيه مع بلغيس واغنيه مع شمة. عاد شنو كلمات الاغاني كلهم عليه؟ بس كلها على شيلاء يعني. كلهم كلها على شيلاء.